2-0. حموده غادي مزيان. بطبيعة الحال. راك مرزاق ولد الفرقة وقلبه مزيان، والوازع الديني الاخلاقي التربوي، الله يعمرها دار. بطبيعة الحال حبسوا النزيف ديالهم، وها النتائج بدات كتجي ويستاهلوا يربحوا. وبالامكانيات المتاحة خارج النجومية ديال اللاعبين الاخرين، وفي التعويل الخطة لاعبه الدور ديالها. هادشي اللي كاين. كاين المدرب، كاين ودادي. شوف ملي كتحبس النزيف، شتي ملي كتحبس النزيف راه غينافس على البطولة بشراسة. شي دوك القذافات الصاروخية ديالو غادي يخرجوا في هذه المقابلات الاخيرة بنفس الشحنة، بنفس القوة، بنفس الشراسه، بنفس سميتو. حموده غادي يدوي. بطبيعة الحال. بطبيعة الحال غيغنيو عليه شي اغنية ديال حموده الوداديين في اخر الموسم، وعقل على هذا الكلام اللي قلت لك. ولما لا؟ انا اتنبأ للوداد لما لا؟ شكون في تحقيق نتيجة غير متوقعه في الكاس والبطوله، وانتظر هذا الكلام اللي قلت لك. وما لا، ما الوداد سهلة كيفاش؟ اذا انت المنطق كتحكم به كمدرب، ك coach mental و coach في ال terrain. هادشي اللي كاين. في اخبارك انا فرحان للطموح ديالك. في اخبارك فرحان انا للطموح ديالك. ولا ما كانش عندك طموح راه ما عندك والو السي فؤاد. باش غدير الالقاب، غدير الالقاب. دابا انت من بعد 15 jours ديال النتيجة ديال.